السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. عفاسي كنغبر عليكم. اليوم غنشارك معكم واحد ال commande ديال تريبسطاق، كان فيه شلايط. الطبق الاول اللي داز هذا هما الشلايط اللي كانوا فيه، وكان فيه الحلوى وكان فيه البساطل. غنشارك معكم اليوم جزء من ال commande، والمرة الجاية ان شاء الله غنشارك معكم الجزء الثاني. غنمشيو بشوية بشوية، غنشارك معكم هادشي كامل ان شاء الله باذن الله. نتمنى منكم التفاعل، نتمنى منكم يعني توصلوا الفيديو لاكبر عدد من المشاهدة باش نزيد نعطيكم الاشكال كاملة اللي كنت حطيتها انايا هنا في هاد ال commande هذا ديال هاد السيدة ديال التريبسطاق ديالها. السيدة الله يعمر ليها الدار، صاحبتي صراحة cliente ي المفضلة. انا كانت هاد الحلوة ديال دربسطاق، انا كتكون عندي حلوة مميزة، ما كنديرش حلوة ديال دربسطاق بحال الحلوة ديال السبوع بحال الحلوة ديال العادية، لا دربسطاق كيكون واحد المناسبة اللي هي يعني مناسبة عزيزه علينا، وهذا كنحاول الحلوة ديالتها كتكون الاشكال ديالها مميزة. نتوما شوفوا البلاطوات كيفاش كانوا كيفاش هذا، انا غنشارك معكم بالتفاصيل كل حاجة كيفاش دازت. سمحوا لي كنغبر عليكم بزاف، لكن راكم عارفين الضغط ديال الخدمة، ما كنبغيش انا الوقت نعطيه للحاجة اللي القناة اكثر من الخدمة، لا كنبغي نعطي الوقت ديال ال client ديالي تايق فيا، عاد من بعد كنشوف القناة. وسمحوا لي بزاف، غنشارك معكم هذا الشكل هذا. شوفوا كيفاش كيجي، راه ساهل رغم انه كيبان لكم معقد. الصراحة هذا الشكل top top top، والصراحة عجب ال client بزاف بزاف بزاف، لا هي لا ضيوفها، اللهم لك الحمد. كانت واحد الحلوة اللي هي رائعة، وحلوه ديال الدربسطاق او مناسبة ديال العرس، يعني صراحة حلوة اللي هي رائعة جدا. اول حاجة خديت هذا ال moule اللي كيدير السيليكون، راه داير بحال نص بيضة، هانتوما شوفوا كيفاش داير. خديت الشوكولا الابيض ذوبته في حمام مريم، او ذوبوه في ال micro-ondes، او ذوبوه في هذا. شوفوا انتوا الطريقة اللي كتذوبوا بها الشوكولا، غير هو الشوكولا الابيض ما كيستحملش الحرارة بزاف، يعني غير يبدا يسخن صافي حيدوه وبداو تحركوا فيه راه غيذوب. كنحاول نحط هاد الشوكولا في ال moule، هانتوما راه الفيديو واضح شوفوا مزيان. كنحاول ندير واحد الطبقة جوج ثلاثة، كنحس بان هذاك ال moule تشبع بالشوكولا ولا طبقه واحدة، ما تكثروش الشوكولا بزاف، الطبقة تكون رقيقه في نفس الوقت تكون متماسكة باش ما تجيناش ما تهرش لينا. كنديرو كنمسحو من الجناب باش تجينا الشوكولا ديالنا مفينيه. هانتوما يا انا راه باديه في الخدمة ديالتي، نشارك معكم غير وحيده. هانتوما بعد ما كندخلها للفريكو شوفوا فاش كتخرج، يعني كتحيد بكل سهولة من السيليكون. لكن ديروا طبقه وحطوها في الثلاجة، وديروا طبقه ثانية وحطوها في الثلاجة. بالنسبة للحشوه، انا خديت هنايا حليب نيدو حمرته، كاس ديال حليب نيدو محمر مع جوج معالق ديال الدقيق محمر، بحال كنحمر الدقيق ديال السلو صافي. انا خديت الكيوي الطبيعي، خديته وقطعته ودرت معاه معلقه ديال السكر وخليته تعسل غير في هذيك المعلقة ديال السكر صافي. هاد الدقيق وحليب نيدو المحمرين جمعتهم بكريم كيندر بوينو. كريم كيندر بوينو كيتباع عند اللي كيبيعوا مستلزمات الحلويات. انا قلت لكم باش خدمت، وانتوما يا الحشوه ديروا اي حاجة بغيتوها، اي حاجة كتحبدوها نتوما، كيبقى لكم الاختيار على حسب جيبكم، على حسب المقدور المالي ديالكم، يعني ماشي كلشي غادي يقدر يدير هاد الحشوه هذه. لكن انا السيدة قالت لي ديري لي حاجة اللي تحمرت الوجه وحاجه اللي هي واعرة وصافي. هنا درت مع في الداخل مع ديك الكيوي المعسل درت هذا ال pistache، ال pistache بحال كيفاش غادي نشرح لكم، كريمة ال pistache. كريمة ال pistache يعني بحال املو، حنا كنعرفوه باش نوضح لكم الصورة. غير هو كتشدوا ال pistache كطحنوه حتى كيولي لكم بحال املو نيشان. بغيتو تاخذوا من عند اللي كيبيع مستلزمات الحلويات خذوه صافي. انا غير باش نهرس الحلاوة ديال الشوكولا وديال داك هذا الكيوي المعسل، درت هذاك هذاك ال pistache المطحون درته مسوس باش ما تجينيش حلوة بزاف، وكندير لداخل بيسطاجه وحده صافي. كنحاول ان انا هنا رديته في الاول كبار، لكن نتوما زيدوا تصغروا الكره ديال هذيك العمارة باش ما يجيكمش داكشي مقبقب. كتشدوا الشوكولا الابيض وكتحاولوا تحطوه هنا في فوق منها باش كيتسد ليكم، غير بشوية بشوية وبالعقل هانتوما، وما تزربوش عليها. نتمنى الشرح ديالي يكون واضح، نتمنى اننا وصلت لكم المعلومة. هذا كان الشكل الاول اللي خدمته للسيدة، يعني اول حاجة بديت بالحلوه هي الاولى اللي غادا تصبر، ومن بعد عاد بديت هذا. المهم كديروا كتحاولوا تفينيو وتمسحوا الجناب باش ما يجيكمش داكشي مجخطه، غير بشوية بشوية وبالعقل. هي صراحة كتشد الايد، لكن راهي كتجي واحد الحلوة اللي هي خطيرة، واحد الحلوة اللي هي واعرة. نتمنى الشرح ديالي واضح. انا غادي نمشي معكم بالمراحل، بالحاجة بالحاجة، باش ما تتلفوش في الفيديوهات. صافي. كنحاول نغطيها كاملة صافي، وكندخلها للمجمد او الثلاجة تتبرد تماما، وكنحيدها من المول ديالها. كنحاولوا تمسحوا مزيان هذوك الجنيبات باش تجيكم الشوكولا ديالكم فيني، وحاولوا تخبطوا بحال ما هكا.